Bonjour chers étudiants. مرحبا بكم في درس جديد من الدروس ديال تعليم اللغة الفرنسية بالعربية أو بالدارجة. إذا اليوم غنشوفوا درس جديد من دروس لا غرامير اللي هي التراكيب دائما لي تيب دو فراز. لي تيب دو فراز كيف كيبان لكم في العنوان ديجا عرفنا اشنا هي لا فراز اللي هي الجملة. لي تيب هما انواع الجمل. اوكي، يعني نوع الجمل، انواع الجمل اللي عندنا في اللغة الفرنسية. اذا عندنا 4 ديال الانواع، داكوغ 4 تيب دو فراز. لا فراز دونك لي تيب دو فراز قلنا عندنا لا فراز déclarative. شنو هي لا phrase déclarative؟ Elle présente une action ou un état. يعني كتورينا، كتقدم واحد الحدث او واحد الحالة اللي هي كاينة كمعلومة، يعني donner une information. مثلا بالنسبة ل une action عندنا لا phrase exemple il part en voyage، يعني سافر، ذهب في سفر. هنايا لا فراز est une phrase déclarative، يعني كتبين لنا، كتعطينا واحد المعلومة على واحد الحدث أنه سافر. exemple عاوتاني elle est contente، هي فرحة أو مسرورة. هنايا لا فراز c'est une phrase déclarative، كتعطينا معلومة أو خبر على واحد الحالة ديال واحد الإنسانة هي أنها مسرورة. إذا النوع الأول هو لا فراز ديكلاراتيف، كيعطينا اون انفورماسيون على حدث أو حالة وكتنتهي بأن بوان، نقطة اللي كتكون في الأخير ديالها. ندوزو للنوع الثاني، كاين عندنا لا فراز انتيروغاتيف، هي جملة الاستفهام انتيروغاتيف. c'est une phrase par laquelle on pose une question اللي هي السؤال. اذا عن طريق هذه الجمله كنطرحوا واحد السؤال ان انترلوكوتور، يعني واحد المخاطب كنهضروا معاه وكنطرحوا عليه اون كيستيون، سؤال. باش كنطرحوا السؤال باستعمال لا فراز انتروغاتيف، جمله الاستفهام. elle se termine par un point d'interrogation، كتنتهي هذيك الجملة بعلامة استفهام. علامة الاستفهام سميتها un point أو le point d'interrogation. exemple مثال quand iras-tu à Casablanca؟ quand iras-tu à Casablanca؟ متى ستذهب إلى الدار البيضاء؟ جملة الثانية vous avez trouvé la solution؟ هل وجدتم الحل؟ vous avez trouvé la solution؟ donc c'est une phrase interrogative. ردوا البال، فوالا لي بوين دانتيروغاسيون ما كنساوش. من بعد غنشوفوا كيفاش كنكونوا هاد لا فراز انتيروغاتيف. عندنا 3 طرق غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. ندوزو لا فراز اكسكلاماتيف، هي جمله التعجب، تفيد التعجب. exprime un sentiment vif devant un événement، كتعبر على واحد المشاعر ديال واحد الشخص قدام، يعني امام واحد الحدث. elle se termine par un point d'exclamation، كتنتهي بواحد العلامة تعجب سميتها point d'exclamation. exemple comme c'est regrettable، إنه شيء مؤسف أو محزن بحال هكا. comme c'est regrettable، يا له من شيء مؤسف. ثم عندنا لا فراز امبيراتيف، هي لا فراز تقريبا كتفيد الامر، ولكن غنشوفوا اشنو اخر فاش كتنفعنا كذلك. c'est une phrase par laquelle on exprime à un ou plusieurs interlocuteurs، يعني كنعبروا فيها لواحد الشخص او بزاف الاشخاص على un ordre. exemple يعني امر approchez-vous. ردوا البال، هنايا كتبدا بالفعل بالفعل. un conseil او نصيحه sois prudent، كن منتبها أو
انتبه. une prière يعني واحد طلب، مثلا excusez-moi اعذرني، excusez-moi او سامحني. داكوغ، هي تتبدا بالفعل excuser، يعني واحد تبدا الجمله غالبا، الجمله ماشي غالبا وانما دائما الجمله ديال الامر لا فراز امبيراتيف كتبدا بالفعل، على عكس الجمل اللي شفناها مثلا هنايا كتبدا بلو سوجي اللي كنا شفنا الفاعل عاد لو فيرب. داكوغ، او بعض العبارات اللي كتفيد لينا هنا مثلا التعجب، وهنا كتفيد لينا الاستفهام. وهنا لاحظوا لو برونوم بيرسونيل فو كتبدا به الجمله لو سوجي، ولكن لا فراز امبيراتيف نو elle commence toujours par un verbe، كتبدا غالبا بلو فيرب، دائما كتبدا بلو فيرب، ما فيهاش هي الضمائر، ما كنبداوش باسمو. غنشوفوا من بعد كيفاش كنكونوا الجمله لامبيراتيف لا فراز امبيراتيف ان شاء الله، غنشوفوها وغنشوفوا حتى الافعال الا صرفناهم ان شاء الله في لا كونجيغاسيون في لامبيراتيف. بيان، دونك هذا هو الدرس ديالنا، نتمنى يكون مفهوم واضح جدا. غوتوني بيان، يعني شدوا مزيان في راسكم والمعلومه التاليه انه لي تيب دو فراز الافعال باردون الجمل اللي في اللغه الفرنسيه 4 انواع. لا فراز ديكلاراتيف قلنا كتعطينا معلومه على حدث او حاله. لا فراز انتروغاتيف كتفيدنا باش اننا نطرحوا السؤال، داكوغ، كنطرحوا بها السؤال على شخص او اشخاص، وكتنتهي بوان دانتيروغاسيون علامه استفهام. لا فراز اكسكلاماتيف كتعبر بها الشخص، كيعبر بها على واحد الاحساس ديالو قدام واحد الحاجه، واحد الحاله، واحد الحدث، وكتنتهي بوان ديكسكلاماسيون علامه تعجب. اي لا فراز امبيراتيف جمله ديال تفيد الامر، يعني كتعطي الامر او نصيحه او توسل او طلب الى غير ذلك، وكتنتهي يا اما بوان ديكسكلاماسيون او لا بوان عادي. اذا هذا هو الدرس ديال اليوم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، وما تنساوناش من التشجيع ديالكم. دائما كنطلب منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع اكبر عدد من يعني الناس اللي كتعرفوا وعرفتهم غيستافدوا. ما تنساو تشتركوا في القناه وتشجعونا باللايكات ديالكم، وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد باذن الله. وشكرا، الى فرصه اخرى.